سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي شيف زاد لينا. صلوا على رسول الله. اليوم حضرت لكم بوب كورن بطريقه سهله وناجحه 100% بربي ان شاء الله ما يزيدش يفسد لكم البوب كورن، وديما يصلح لكم. تبعوا برك الطريقه والمراحل كامله وكل الملاحظات اللي راح نمد لكم. وكيما ديما نقول لكم ما تنسونيش بدعمكم فضلا وليس امرا. ديروا لي جيم وبارطاجيو لا فيديو مع حباباتكم باه تعم الفايده، وديروا الجرس باه يوصلكم جديد ان شاء الله. في هذه الوصفه نحتاجوا فنجان مايس، نص فنجان زيت، وفنجان غير ربع سكر. تحبي تنقصي السكر نقصي. ونبداو بالتحضير. تحطي المايس وتحطي الزيت والسكر، تحركي شويه، ومن بعد انا في المرحله الثانيه نستعمل يدي باه نطرح المايس هذيك، نطرحها كامل كيما راكم تشوفوا هكا باه يكونوا الحبات كامل على استقامه واحده. ونقصوا النار، حبيت نعزلكم النار متوسطه، وتحركي ساعه تحركي بحركه دائريه ومن الفوق لتحت هكا كيما راكي تشوفي، وما تهزيش خلاص لقطه. تخليه على النار حتى يترشق كامل بهذه الطريقه كيما راكي تشوفي، وتحركيه ساعه على ساعه. حركيه، ما لازمش تخليه يطيب وحده يعني بلا ما تحركيه. وتقدميه بالطريقه اللي تحبيها وتفرحي بها وليداتك، خاطر الاولاد راهم يموتوا على البوب كورن. انا ساعات نديرو لهم هكا بالطريقه هذه، وساعات نطيبو بلا سكر. المقادير خليهم كيما راهم. المايس والزيت، نحي برك السكر يطيب لك على هذا الشكل، وتضيفي له الشيكولا كيما راكي تشوفي. تحركي بشويه بشويه، بعد الشيكولا هذيك تنشف خلاص وتقدميه. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم ينال اعجابكم وتجربوه، وتدعيوا لي لخويا ربي يرحمه ويوسع عليه. ومرحبا بكم في قناتي شيف زاد لينا.